يا صباح الفل والفول والفلافل. شلونكم؟ شخباركم؟ عاملين ايه؟ بص، انا زهقت بجد. مش جنبي ولا محل فول وطعمية. قلت لا، انا مش هسيب الموضوع كده. انا هعمل فول وطعمية، ومش بس كده، هعمل كمية. فما شاء الله عندي بقى جبت نص كيلو فول بالظبط، نقعته. وهنبتدي نحط عليه ايه بقى؟ كوباية عدس اصفر وجزراية مبشورة فقط لا غير، انا مش عايزة غير كده. مية سخنة وهنحطها على الفول والجزر والعدس الاصفر، وهنرفعه على النار. تمام يا ست الكل لغاية كده؟ طيب تمام. هنحطه على النار عندي ونعلي النار لغاية ما يغلي. دي مية سخنة طبعا، يعني انا حطيت عليه مية سخنة اصلا، ما حطيتش عليه مية باردة. ونعلي النار يغلي، توطي وتسيبيه تصحي الصبح ايه، تطفي عليه. طب لو هحطه في الحلة البريستو عندي، لو انت عندك حلة بريستو، هتحطي في الحلة البريستو زي ما قلتلك بالظبط، اقفلي عليه 3 ساعات. ارفعي الغطا البريستو، هتلاقيه مستوي وزي الزبدة معاكي. فاحنا قلنا بقى ايه، اللي عندها حلة بريستو ما تفوتش فرصة ان هي تحط الفول فيها، هيطلع زبدة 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 حقيقي. وهتوفري الغاز او توفري الانبوبة اللي هتفضل 9 ساعات شغالة عليه. استوى عندي وبقى زي الفل. بصوا الحباية يا جماعة، ده هي كمان الموبايل ظلم والله. الحباية كبيرة بسم الله ما شاء الله وبلدي وحلوة. هنعمل بقى طبق فول. انا لازم اعمل طبق فول. الكمية الرهيبة اللي عندي دي طلعت لي 5 اكياس حطيتهم في الفريزر. قشطة، يعني توفير قمة التوفير. عندي نص هنا فول مدشوش عشان نعمل الطعمية. تمام، حطيت عليها ربطة كرات، وحطيت ربطة بصل أخضر، وحطيت ربطة كزبرة فقط لا غير. البقدونس بيسودها، ممنوع البقدونس. خلاص، نقعته ليلة كاملة. صحيت ضربته. طبعا عندي الكبة بتاعتي بايظة. بصوا بقى، العجينة أكنها جاهزة، العجينة اكنها من بره. مش هحط توابل ولا اي حاجة عشان انا هفرزه، هحطه في الفريزر. طب لما اجي دلوقتي انا عايزة اخد كمية اعملها حالا، يبقى هي دي الكمية. هطلعها كده، اخدها اقسم في اكياس عندي عشان اعين في الفريزر. والكمية اللي هعملها دلوقتي هي اللي هحط عليها التوابل بتاعتي. ليه؟ لان التوابل لما بخزنها في الفريزر بالتوابل بتسودها. طيب علشان اعمل دلوقتي عايزة تطلع هشة زي بتاعت بره، هاخد ربع بالظبط رغيف بلدي واضربه في الخلاط او الكب عندي مع الكمية اللي انا هاكلها دلوقتي بتاعت الطعمية. قشطة لغاية كده؟ تمام. طيب هبتدي بقى اقلي، احط حبة الزيت طبعا القليلين اللي عندي. عشان ايه؟ ما احناش عايزين نحط زيت كتير عشان الزيت اصله رخيص قوي. فهجيب عندي ايه بقى، طبعا لما اجي بقى اعمل الكمية اللي انا هعملها دلوقتي واضرب معاها ربع الرغيف العيش في الخلاط، هحط ملح، كمون، كزبرة ناشفة، فلفل اسمر. تمام، بس كده، مش عايزين اكتر من كده. شعرة كربوناتو او شعرة بيكنج باودر، لو عندك بيكنج باودر شعرة شعرة بس مش اكتر. تمام، ما تكتريش عشان ما تبقاش وحشة معاكي. طيب هنيجي بقى عشان نقليها في الزيت كده، هنستنى الزيت يقدح حاجة بسيطة، واقوم طبعا مطعماها من فوق كده بالكزبرة والسمسم. يعني انا حاطة جانب كده فيه كزبرة ناشفة وجانب فيه سمسم. تمام، ونعمل بقى نقلد الناس بقى بتوع بره، ونعمل بقى كده طعمية جمدان. طعمية ولا احلى ولا اروع ولا اجمل، حقيقي والله بجد. ونضرب معاها طبق سلطة والدنيا هتبقى زي الفل معايا. بس انا قلت انا مش هذل نفسي عشان خاطر بتوع الفول والطعمية انا، ومش جنبي بتوع فول وطعمية، لا يقعد عندي كتير. طبعا حمرته هنا، يعني طبعا عشان الزيت قليل شوية ما اداش اللون، بس انا حبيت اسويها كويس. بس بقى طلعت كريسبي من بره وجميلة من جوه كده، طرية من جوه. قد ايه على الجمدان، جمدان جمدان جمدان. وخلاص انا خلصت. معايا بقى تعملي طبق سلطة محترم كده عشان تعملي سندوتشات. ونعمل جبنة بقى بطماطم ونحط عليها حبة زيت، ونحط شعرة زعتر كده. تمام، ونبتدي بقى نوضب الفول عندي. انا وضبت الفول، حطيت نص ليمونة وكمون وملح. تمام، وبقى ولا اروع. طب انا عملت ايه؟ الحباية كانت كاملة فيه، قمت ضربة ضربة، بس ضربة واحدة في الخلاط. ليه؟ عشان يبقى عامل زي بتاع بره بالظبط. بس ده احلى بقى،
لان هما مش بيعملوه كده ما شاء الله فول بلدي والدنيا تمام، ضربته يعني ضربة واحدة في الخلاط. وظبطي حالك بقى وحطي طحينة بقى وحطي بقى زيت، عايزة زيت حار حطي زيت حار مش هيقولك لأ، وعيشي حياتك بقى وحطي بقى شطة اللي انت عايزاه اعمليه. واحلى فطار في الدنيا بجد والله. يعني لازم نعمل الحاجات دي تبقى عندنا موجودة في الفريزر، ما نزلش نفسنا نصحى من النوم نكون مجهزين قبل ما ننام الحاجة، ونصحى نوضب الدنيا على طول. بصوا كريسبي من بره اظن باينة، يعني هي باينة ان هي كريسبي من بره، روعة ولا اروع. الف هنا وعافية بقى، وما تنسوش اللايك، ضروري اللايك، وطبعا سبسكرايب بقى. ويا ريت بقى تتابعوني، ولو الفيديو عجبكم بقى انا عايزة تشجيع. يلا باي.